كمان بدي اقول شغله، انه انت اليوم اول فنان سوري كمان بياخد هيدي الجائزه، فبعتقد كمان هذا الشيء بيعني لك بعد اكثر. بتعرفي كل لانه قد ايه صار لي باخر فترة عم اطمح ان ولو باي طريقه يكون اسم العالمية موجود حد اسمي، فكتر خير الله الامر عم يمشي منيح. اذا انا عم اقول انه عبالي اكون بهذا المحل، فبلشنا نحن باول الطريق يمكن، فلهيك الشعور كتير غالي على قلبي، وبالاخص انه اول شاب سوري بتاريخ سوريا بيكسر رقم قياسي عالمي. كمان هذا الشيء حيخليني احس بشعور كتير لطيف اتجاه بلدي وجيلي والناس اللي هن اصلا داعميني، فبحس انه هي الجائزة إلها مش افضل اغنية لهي السنة مثلا، فهمتين شو قصدي؟ هي علاقة بكل جمهوري، هي العلاقة لكل الناس اللي بيحبوني ومتابعيني وحتى بلدي، فلهيك الشعور تبعها غالي علي شوي.